اتسنى، راه باقي الدور مستمر. ها؟ فو، ما يمكنش، يلا يلا. حيد عليا عم العز. لا. أفانا بن سونيك، لاباس عليك؟ صراحة ندم باش درت لكم، ولكن عوضت لكم بالشيكة تعويض جميل. اوه العز. اجي بعدا، قبل ما نعطيكم الشيكات، فاش هاد اللي كتعاملوني بوقاحه؟ نتوما بيتو غير كتضيعوا وقتكم على حاجات ما فيها والو. صافي، انا كنحترم الراي تاعكم، واش فهمتوا؟ صراحة كلامه زوين. الكلام تاعو معقول. فين مشاو دوك المساخط الوالدين؟ الو؟ بنسون، حنا راه مراضين. بنت. حيد عليا. اذا ما تخدموش اليوم. معليش بنسون، راه حنا راه مزيانين. لا لا لا، ما تجيش ما تجيش، اليوم غيكون عندكم راحة في الفراش. عندنا اجازة، حنا مراضين. والله الا حتى هذه فكرة اسطورية. البيتزا المدفوعه عند بورديكاي وهاكم. والله الا فكرة الزلاقة، واو واو. ها الطرد وصل. اش هاد الشي ركبي؟ واش عرفتي شنو هو هذا الجهاز؟ هذا جهاز عظيم. السلام عليكم، انا احمد محسن. والله الا حتى اسطوري، نبتي. السلام عليكم، علاوي حبيب قلبي ابو محسن وكيك الشوكولاتة. والله حتى جهاز ناضي. ما سلمان، والله لا حتى دبرت عليها. ها ها ها. نار، اش كيوقع فيا؟ سي بنسون، بعد ما تكمل من الغباء جيب لي شوية السندويتش. ها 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 ها. يا انت داك المصاصه. اش كيوقع هنا بالضبط؟ قلبناه. هاد الهبيل، ما بيتيش تفهم؟ راه قلت لك فين ما كنت غادي نشدوك ونديك للحبس، ما بيتيش تفهم؟ بو، شكون هاد الزمر اللي كيبقى يكتب هاد الشيء؟ طبعا اخبار اسطورية الليلة، طبعا غادي تكون مصارعه مع اشهر المصارعين في العالم. غادي تبدا هاد المصارعة مع 8، فطبعا سيروا التذاكر، ما اتصلوش بينا حيتاش النافذات اصلا التذاكر. صاحبي، التذاكر غتكملوا، حنا مازال ما كاع ما شريناها. قلت لك اصاحبي خاصنا نمشيو بكري باش نجيبو التذاكر، ولكن انت كاع ما ديتيها فيا. ولكن راه وقتها كنا خدامين اصاحبي، وإلا ما خدمناش راه بينسون غيطردنا من العمل. بسبب كمورديكاي حنا غنبقاو في الدار والناس غادي تمشي للحفل ديال المصارعة. ياك حنا دابا ما غاديش نمشيو للحفله، ياك؟ ما سوقيش هادشي بسببك. اسمع، واش ما كتعرفش شنو كيوقع فاش كنتعصب؟ او انا عارف. غامشوا هاد الحفلة، يعني غامشوا ليها صافي. راه صافي ناض. فين انا؟ علاش انا كاين حاليا في المستشفى؟ اي واحد الحاجة غريبة. حيتاش انت كليتي بزاف ديال الكوكو كوبس، راه كنتي هاد اللي غتمرضك وكنتي هاد اللي غتموت. ما قالوش في العلبة راه غيعطيوك 20 درهم كل 5 علب؟ ولكن راه حنا قوالب بيناكم وقع باش ما نوقعوا في شي مشكلة خايبة. ولكن بالتعويض تاعنا نعطيكم واحد اللعبة راه هي فابو. انا سميتي وقوت التلفازة وسميتي. ولكن راه ولفنا داك الشيء. النقطة ولات عندنا. عقلتي باقي فاش كنا اللي كناكلو الزيت؟ والتلفازه العامر بالزبده. والعصا ديال الليمون عمر بالمازوت. يا انتم مبارك عليكم من الضحك. سير في حالاتك. واو صاحبي، كملنا نص ساعة. مزيان. اليوم ركبي جيت لك باخبار اسطورية. اي، اش هادشي؟ طنوض صاحبي، يلا نجيبو بيتزا. والبيتزا شنو هو الجديد مورديكاي؟ اليوم غادي يعطيو لي المراجعة ما يدار، حيتاش انا خاصني نجيب بزاف في هاد النقطة، لذلك بغيت نشري بيتزا باش نقدر نغدي عقلي مزيان، حيتاش داكشي زوين. كنعرف داك البلاصة هنا فاش كيعطوك بيتزا فابوري الا كليتي بيتزا في ساعة امام فترة التوصيل وتاكلها كاملة. اصاحبي يلا دغيا خاصنا نجيبوها باش ناكلوها مزيان. يلا نجيبو البيتزا دغيا، راه بغيت ناكلها ونفهمها مزيان. 5 ملايين تاع الدرهم، استاذ المجوهرات والاكراميه طبعا. يلا نديرو داك التحدي. كما بيتي، يلا غادي نمشي نجلس هنا، بيت نرتاح. والله الا ما قديتش باقي ناكلها، راه شبعان. اش هادشي دابا؟ يا شوف راه حنا خدامين. الا ما شفتيناش حنا خدامين راه ما غنكملوش. اليوم هو يوم الراتب. اوه زوين، واو اليوم تاعي المفضل كل 2 سيمانات. هاكم. واش ما بغيتيش نعطيك الفلوس؟ لا، ولكن ما بغيتش تعطيها له في ميكا ديال طارون الزبل. علاش ما تعطينيناش الشيك بحال الاخرين، بحال سكيبس؟ ديها في سوق وما ديهاش في سوق ديال الناس الاخرين. على الاقل عطينا الفلوس في شي دار ولا شي حاجة يدل على الاحترام. هادشي راه اهانه. يلا نخرجوا من هنا. تفو صاحبي، بنسو ما كيبيش يحترمنا نهائيا. راه المشكلة تاعو هو، راه حنا كنحترموه. تحيدوا من الطريق يلا بسخط. بشوية عليكم، انت مالكم؟ شتي ماشي غير بنسو اللي ما كيحترمها، حتى واحد ما كيحترمنا. اذا اش غادي نديرو؟ تا والله الا حتى ما عرفتش. علاش غير ما نشريو شي قهوة وصافي. ساندويتش ديال البيتزا، ساندويتش تاع البيتزا السخون. والعز. هنا سخون وهنا ما طيبش مزيان وهنا مثلج. ركبي، خاصها شي طريقه باش نقدروا نطيبوا ديك الشطيره. خاصها شي طريقه واعرة باش نقدروا نطيبوا كل شيء في خطره واحدة. صاحبي بحال شي السقوط الحر. المهم نتوما دابا غادي تطيحوا ياك. الجلالي بارك عليك من الناس. انا اللي كيسوق الطيارة. يلا يلا، سمح لنا بزاف مايكروويف. واو ركبي، طولنا بطريقة اسطورية بزاف، غادي نستمتعوا. راه عارف، راه غادي نستمتعوا مزيان. ها هو المايكروويف. واو بطريقة فعاله. واش طايب؟ لا مازال. سربي خلاص، راه غادي يطيحوا. راه مازال ما طابوا. ركبي، راه خصنا نمشيو نديرو المظلة. راه غير 10 ثواني. راه خصنا نحلوه. طاب. فين هو الساندويتش؟ ها هو. واو! سخون.